ويحميكي الله وما كنتي نوش وبس تنعجب. خلينا نحكيها هيك يا جماعة، محتارة، صار مغيرة مكان هون من هون لهون كالعادة كل مناسبة. والله العظيم بكون امورها يعني بسيطة، بس هي بالمناسبات. طبعا معكم منوش لإحياء جميع المناسبات والحفلات اختاري لحظة، ما تحركي شيء إذا بتريدي، ما تحركي شيء، اختاري وأنا راح أتصرف، بس حبيبي. معك مرة واحدة بس. هي خليها هون، هي بنجيبها هيك. ليكو اجريه سنود سنود عم ينقوز من فوق، طلع عم يتناول، طلع شايفين اجريه وينون؟ طلع شوي. ايه طلع حس سمع سمع سنود بده يعرف شو عم يصير تحت. مشان يخبرها، مشان يخبرها مو عم تنزل. ايه بفسدوا بفسدوا لبعضهم اجباري. وين طلع على برا؟ لا. شو خليها تتشمس؟ شو بدك؟ هاي بدي احطها هيك. ليش كيف؟ هيك عملت؟ انا هاي بدي اجيبها احطها هون. okay، بعد ما نجيبها بنحطها هون، بترجعي بتغيري رايك بدك تحطيها هونيك. هديك بنجيبها. انا بدي منك جواب نهائي اذا بتريدي. Why are we still here? No, no, no! رجع شوي. تعي لهون، تعي تعي. شو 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 نشفتي قلبي. شو بدك؟ شو بدك؟ رجع، بعد، حطة، طلعة، نزلة، شو بدك؟ اعتمدي اعتمدي اعتمدي. جيب لك مازورة، جيب لك متر، تقيسي، شو بدك؟ بدي اياك. هي هلكتني، شيل هي لهون، حطها هونيك. مشان تعرف قديش بتعذب انا بالتنسيق. انا شو دخلني؟ انت بتعذبي حالك بايدك، ليش بدك اياني اعيش لحالي؟ والله هلكت. I love you too. يلا. يا سلام، غمضي عيونك ولا غمض لك اياهم انا؟ انا غمض لك عيونك؟ تحبي ال surprise انت؟ okay. طبعا معكم اكثر وحده تخرجت من الحضانات هي ميرو. اول حدا. بس عم نعمل لها هلا حفلة بالبيت. 1 2 3. شو يا بابا؟ حبيتي؟ ها؟ بابا هي. شو انت دلوت الكل هون، نحن كلنا كلنا احمد وايهم وسنود وماما وانا جهزنا لك كل هدول. شو رايك؟ لسه في حفلة وفي اكلات طيبة وفي cadeau. cadeau يا ليش؟ لانه انت تخرجتي من الحضانة وكنتي كثير شطوره ومتفاعله. اولى. إيه. هي بدها تتغنج على بابا، بدها تتغنج على بابا هي. okay، مبدئيا هذا الشكل اللي اختارته نانوش، يعني بكل مناسبة، كل مناسبة هي بتهتم بهذا الشيء، انا بهتم بهذا الشيء. طبعا ما في داعي تقول لهم حبيبي. كيف بهتم؟ يعني نانوش كمان هي بتختار، بس انا بختار الاماكن اللذيذة، المطاعم الطيبة. المطاعم اللذيذة، عرفتوا؟ مرحبا يا اجمل عيله بالدنيا، اشتقنا لكم كثير كثير. طبعا ميرو مثل ما خبرناك اليوم نحن عاملين لها حفلة تخرج من الحضانة، تخرجت السنة الماضية وعلى اساس تروح KG 1، تروح على المدرسة مشان شهر. مشان شهر بس ما قبلوها، فرجعت سنة سنة بالحضانه، وكمان رجعت تخرجت وكسبت حفلتين بدل الحفلة. لا السنة الماضية ما كان في حفلة، حبينا نعوضها هي السنة. كانت الحفلة بالحضانه، وحتى امبارح كمان وقت تخرجت كمان في حفلة بالحضانه وثبتنا لكم اياها على السناب شات. كان في رقصات يعملوها الاولاد، في اشياء. أيوة. كثير حلوة. فحبينا نحن نعمل لها هون حفلة وذكرى حلوة هيك تبقى على اليوتيوب بعد ما تخرجت من الحضانة. فقبل ما نبلش بالفيديو ما تنسوا فجوا الفيديو لايكات، تشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. حساباتنا الانستغرام سناب شات كله راح تشوفوهم تحت بصندوق الوصف، ضيفونا علينا وتعرفوا يومياتنا اكثر. على السناب معكم على مدار ال 24 ساعة. طبعا هذا حساب ننوش وهون حساب العيلة. تعالوا هونيك وشوفوا كمان اجواء الحفلة، حفلة التخرج تبع بنوتتنا الحلوة. وهلا خلونا نبلش بالحفلة وطبعا بالتحضيرات والاشياء هاي. طبعا مثل ما لكم شايفين هون الاولاد كمان، يعني اذا جابوا لنا علامات غير شكل راح يكون في حفلة. هلا هن ما عندهم حفلة. 20 يوم. يا حياتي 20 يوم بخلصوا امتحان. امتحاناتهم. طاير عقلها ميرو على فكرة. برنسيستنا هاي، برنسيستنا. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up all our friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. وطبعا عندنا هون السنفور غضبان اللي ما بتسمح لا امه ولا حماتي اللي هي حياتي نحكي عليه اي شيء، عرفتوا؟ هو بهمه مثل ابوه، بهمه الطاولة صراحة. عم يضحك، شوفوا اليوم سند عم يضحك لانه في شيء بخص لانه في شيء بخص كرشه. اما غير هيك منصبه ما بينزل عنه ابدا. اعوذ بالله، اعوذ، شايفينه كيف بيزور؟ في اكلات طيبة اليوم يا عمري. بتعرفي يا بنتي ويا ابني، وقت اللي كنت قدكم بالحضانه كنت اشطر واحد بالحضانه وجبت علامات من 11 من 10، جبت علامة 11 من أصل 10. متخيلة أنت؟ بدي إياكم تكونوا مثلي شاطرين، برافو عليكم، بدي إياكم شاطرين، أنا بدي إياكم تكونوا مثلي. ليش ايمت كانوا بيعطوا علامات بالحضانة؟ نعم. ليش ايمت كانوا بيعطوا علامات بالحضانة؟ لك هدول الأولاد أنا مين هدول معكم؟ أنتوا شو بدكم؟ شو بدكم؟ شو بدكم؟ أنا حر، أنا بجيب، أنا كنت آخذ علامات بالحضانة، ما لكم شيء عندي. معلش، ما لها علاقة، بدكم تصدقني، ما دخلكم، اطلعوا انتوا، اطلعوا لفوق. ميرا ما في علامات بالحضانة، ميرا ما بيعطوا. لك شلون بيعطوها الشهادة ماما؟ ايه استاذ لازمنا. حيوان كلب، انت كلب. تسمحوا لي انا اجي اشوف الجمال؟ شوفها حياتي، شوفها. يا عيني يا عيني. هلا. شو حطيتي انت؟ هلا. عم تلبسي ذهباتك؟ ايه. لكن هدس هدس. يا عمري الذهبات انا الحلوين. انا عملت لها شعراتها. هذا شو هذا؟ دولفين انا بتذكر؟ لا، لا بطة. هي بطة. بطة بطة، الدولفين هون، الدولفين هون. يا عمري ما اطيب جمالك، جمال الام والبنت ما شاء الله. يعني صارت جاهزة الأميرة؟ هلا شعراتها، هلا شعراتها انا انت شو؟ أنا أميرة. انت ميرو الأميرة. ميرو أميرة. يا عيني عليك يا عيني، أميرة العيلة انت. يا عمري. فهلا صار كل شيء جاهز عنا. بدنا، بس حبيت اذكرك حبيبي الحلقات البطة من حماتك اللي هي حياتك. حلقات تبع ميرو؟ اول ما خلت انا اسف. لما اجوا ذكرى هن. انا اسف. بس بعتذر حماتي. الباقي من بالكل الا بحلقاتك، اوعى. لا بما انه نحن تحضرنا فصار وقت ننزل نحضر شو الطاولة. لأهم فقرة يا ريتشو صار على مخي. يلا ويلا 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 يلا يلا. والآن الفقرة الجميلة. هي أهم فقرة عند ريك. عن يعني جد ما حدا يعني. ما حدا يقرب لو سمحتوا. أنا قربت لأنه شوي بدي أدوقهم، ما فيني، عرفتوا؟ هون شوفي حياتي، هون كمان في تشكيلة نانوش راح ترتب. يا سلام، هون في عندنا تشكيلة لئيمة، تشكيلة عظيمة. ايوه. Okay. هي كان بدها يعني خروف يدخل، بس قربت قربت، يلا قرب الخروف. يعني جاي عيد الأضحى، معقول ما يدخل على البيت يعمل لنا زيارة؟ لا مو هو بالسنة مرة هالمسكين بيجي لعنا. هو بالسنة. حبيبي نحن بعيد، بدون عيد الخروف من أهل البيت. شوفي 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 شوفي. ميرو عملت لها wavy بس شعراتها split. ميرو الأميرة. ميرو حياتي. يا عيني عليك. يا اختي يا اختي تصدق. زعتر. زعتر، هي زعتر، هي زعتر. لك استنى بابا. اكل اكل ماما. اكل بابا؟ مو هو قال لك قبل شوي لازم. انا حبيت التويو مو حبيت العلم. انت happy birthday to you، لك مو happy birthday to you لالي؟ هذا مو happy birthday، هذا تخرج حبيبتي، فكرة happy birthday لالي. احلى شيء. معي معي معي. لا اله الا الله. يا ريتشو عجقني شوي شوي حبيبي، عجقتني لانه هلكتني. اكل لك حش تاكل. صحتين صحتين. حط هنيك. ليش انا بدي احط؟ ايها الاولاد انتشروا في المطبخ. يا عيني يا عيني. طول بالك، خذها على الطاولة، يلا حبيبي يلا، خذها انت كمان على الطاولة. شوي شوي ماما بدون يلا حوادث. حبيبي يلا. بس يدخل ريتشو على المطبخ، لك إذا بكون ما عم بعمل شيء بيلهوجني وبيطلع. شو هالساعة هلا؟ شو جيب؟ بابا المظلوم على شو بدك؟ هلا هذاك الصحن للفواكه، اتركه. ها؟ لا لا. اوه كمشوني. يا اخذت اكلت اليوم اليوم معنا؟ لا انا بهيئ نفسي، عرفتوا؟ ما فيني افاجئ معدتي هيك فورا، فببلش شوي شوي ارفع المستوى. شو هالصحن الفواكه هذا؟ بدك بلا صوت، زعلتني. هذا صحن الحياة اسمه. دول توزيعات هدول كثير حلوين. كمان يعني خاصات هيك بالتخرج. كثير حلوين. مين في ورانا؟ عشان نحط بقلبهم كل قطعة واحدة من كل نوع قطعة. okay انا بساعدك، انا رح احط. تفضل حبيبي. انت بتهزر يا ابني، يا زريبة يا حبيبي. رح احط هون كمان وحدة، هون وحدة. مش هون وحدة، هون وحدة، خلصوا هيك بالحالة. طلع لشوف شو معك، طلع طلع هون وحدة وهون وحدة. انا ابوها للبنت، يعني انا بحق لي اكل. هو اذا انت ابوها؟ عرفتوا؟ بحق لي انا. هدول الصحون والله غير شكل. مع السلامة. وضع الام اذا ابنها شال غلط. لك شوفوا لي هون، لك طلعوني هون، مين مجهز حاله؟ طلعوا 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 طلعوا، مين مجهز حاله هون؟ مجهزة حالها، هي المتخرجة، هي أكثر بنت تخرجت من الحضانات. اليوم بدنا نحتفل احتفال غير شكل. والآن حان وقت. بتعرفوا انه نحن هلا شفنا له ريتشو ما وصل؟ حبيبتي أنا وصيت عليه، يعني أنا شايف ال design. شفته؟ لكن شفته أكيد، ورجوني. والله كثير كثير مرتب، متخيلة بس تشوف صورتها، بس تشوف صورتها على الكيك بتجن. مين هي؟ اسمي أنا؟ ايه هي صورتك واسمك، ايه كاتبيلك مبروك التخرج ميرو. حبيتي؟ حبيتي يا عمري، هذا لإلك. بقى ما اشوفك متخرجة من الجامعة انت واخواتك. ان شاء الله ان شاء الله يا رب، كلهم كلهم. انا عم بستنى العلامات، انا عم بستنى العلامات لحد. عفوا عفوا حبيبتي تحمست. ولا ابو كرش ابوك، ابو كرش ابوك. وتعالوا لورجيكم هون كمان شو في. هي ميرو بدها تصير طيارة وتسفرنا. لا مو ميرو بدها تصير طيارة بابا، ميرو ممكن تطلع مضيفة طيران، بدها تصير طيارة يعني ما أنا ظابطة، شلون بدها تصير طيارة؟ لا طيارة بتصير انه قصده هو انه هي طيارة طيارة تسفرنا يعني هو طيارة بس طيارة. لك عم قفل عليه انا، شوفكم جننتوا كلهم عم يعرفوا. هون ميرو لك لسه بتقلي happy birthday بابا، مو happy birthday يا بابا، هي حفلة تخرج. خلص اولادنا بس يشوفوا design تزيين والكيك يعني خلص يعني happy birthday، قولوا لها ايه. okay happy birthday to you ميرو. ايه to you. هون هي الصورة انه على الذكاء الاصطناعي بيجيبوا لك شبيهتك، كل واحد كان بالحضانة حطوا له هي الصورة انه حطوا له شبيهه، واحد طلع ضابط بالجيش، الثاني ما بعرف شو، واحد دكتور، واحد يا شبيه فظيعة. والطاولة اصبحت جاهزة الآن. يا ميت اهلا وسهلا، يا ميت اهلا وسهلا. اهلا hi، hi، كيفكم؟ يا ميت. شوفك خجلان خجلان. تفضل تفضل. لابسين نفس الشيء. لابسين شلون؟ لا مو نفس. ماتشي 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 ماتشي. ايه مين انت؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. نفر جديد هذا، فرد جديد. يا ميت اهلا وسهلا. مستحيل مستحيل تعزموهم ويجوا على الوقت، لا. تعال شوفوا مين اجى لعنا، شوفوا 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 شوفوا. طب ليش بدكم تضلوا واقفين على الباب هيك مثل الجارات؟ اوه ايش هالسفرة؟ ايش هالوضع؟ ميرو تعال. انت ايمت كنت تحب كرشك؟ انا ما اكلت. ما اكل، هو بس يسمع جاي لعندي ما بياكل عمو حبيبتي، معلش. حبيبتي لا لك هي. هي هديتك انت؟ ليه thank you ما قلتي لها thank you؟ قالت thank you. ميرو تخرجت هاي ميرو. تفضلي يا ضيفتنا الجديدة، تفضلي، بدك شوي لحتى تعرف. يعني هيك تعامل مسكين لا تاخذ. تسلموا ايديكم والله، ما والله ما في داعي. ان شاء الله عبال الجامعات تتخرج. تسلموا كمان هدول. مرحبا حبيباتي، وين هذيك بتحبني؟ تيك تيك صوريني مع بنتك. شوف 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 أتينا كيف خايفة يا حرام. هاي أتينا كيفك؟ كيفك أتينا؟ لطفا. لا لا cut cut. استغفر الله يا ربي. عم تضحك عم تضحك. يعني انا اللي بيجرح وبيداوي، بس والله بحبكم، والله بحبكم، بحب الاولاد مو بايدي. ليك عم تضحك عم تضحك. لك شو هالجمال. Hi. Say hi. How are you? Good? انت ممنوع تتحركي، انت رح تبقي هون وهن رح يجوا لعندك. يلا كل واحد يجيب قطعه ويجي، راحوا يجيبوا لها الهدايا الاولاد. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. هدول كلهم لميرو. لسه بعد في، لسه في هديه من بيتي. هذا هذا حاسه ما راح يعطي اخته، اخذها هو. ياخذ هو ممكن. شكرا. كلهم كلهم. رح نفتحهم بعد الحفلة. هلا شو؟ هلا في الهدية تبع بابا وماما. هي الهدية ذكرى لأميرتنا الصغيرة. شو رأيك تغمضي عيونك؟ okay. okay. ماما هي. انت غمضي لها عيونها. okay ماما رح تغمض لك عيونك. كثير عالم بتحب الذهب، بتحب الذهب مثل امها. نزعت لي البنت. شايفين هون، هذا هون محطوط التاريخ تبع تخرج، وهون كمان في عنا هون في اسم ميرو مريم كمان على ال plaque. okay فتح يا حلوة. انت مو تحبي الذهب؟ تحبي الذهب انت؟ عجبك يا ماما؟ هون مكتوب اسمك، هون مريم مكتوب. هون اسمي ميرو. ايه مريم، مريم ميرو. على ميرو. ايوه هذا هون، شايفين قديش هي شطورة؟ شايفين شريت ابو ماما حرام ماما ما بستيها. انت لبسيها يا لبسيها يا ايوه ايوه لبسيها لبسيها. انا معكم. كانت تاخذني امي معها لعرس النسوان، كنت صغير انا، بس حفظت الزلغطه منه تعلمت. شوفوا كيف طلعت على ايدها قديش حلوة، شايفين؟ شايفين قديش حلوة؟ وعليها خرزة زرقاء. هي بابا جاب لك اياها من قبل؟ هي انا بوقتها اخذت ميرو كمان اشتريت لها ذهبات لها، اخذتها بدون ماما. امبارح بابا كمان لما نزلني على سوق الدهب شوفي شو جاب لي اسواره cute. هدول هدية اللوزات، مو عملت عملية لوزاتها 15 جرام لوزاتها وزنها 15 جرام؟ ما بعرف لوزات يعني عفوا منك لوزات بقرة هدول اذا 15 جرام sorry يعني حبيبتي عفوا منك. بس انا من كرمي هن اللوزات وزنهم شي 3 4 جرامات. صدق جبت لها 15. لا انا اعتبرتهم لوزات بقرة وجبت لها اياهم 15. في شغله ما بتعرف قصدي اعتبرتهم يعني عندها عملية ثانية، عندها عملية ثانية. بس يروحوا. والان حان وقت الطعام. شوفوا انا بالنسبة لإلي بتسخين بغير تسخين ما بتفرق معي، اللي بده يسخن يقوم يسخن لحاله، انا ماني فاضي. بيت بيتنا. ايوه عم بتدلل جوزها على كتافه. بتدلل. هلا صرتي تحبيه؟ ايمت صار؟ ايمت صرتي تحبيه؟ عم بتهوي له معناتها. اها سمعتني اشتريت ذهب لننوش، حضر حالك. انا اقتنع الزلمة. اقتنع. ريتشو حماي. انا حماتكم كلكم. انت صار عندك حماي ولا ما عندك؟ لا. ما عندك؟ ان شاء الله بصير حماتي. single single. رفيقي ولا ايش؟ والله يا حبيبي انت بس تسمع جاي لعندي عم تضل يومين ما عم تاكل مشان تجي تاكل. لا ماني رفيقك. اعمل وانا اجيت قلت لي ضعفان. شوي شوي خلي عندك قوة إرادة مثلي. أنا قوة إرادة بالموضوع ما شاء الله. هذاك اليوم على صينية المحشي ما شاء الله الساوي. قوة إرادة عندي، أنا عندي قوة. أنا لازم ياكل ما يا ميت أهلا وسهلا فيكم والله. يعني أنا بس بعد إذنكم فطاير شامية بتيجي مع جبنة وبقدونس. خليني أذوق أجرب. بسم الله الرحمن الرحيم. أختي يا حبيبي جرب كل جبنة شامية على شو اسمه فطاير شامية مع محمرة، بتجي كثير طيبة، جربها. صحتين. بناكل كيك من بعدها بنرقص، بناكل كيك من بعدها بنرقص. اخي اخي ما اخي بدي اكل كيك. بدنا نرقص خسر هذاك بده يحرق. نحرق سعرات. بده يحرق خلص. لكن هلا بنشغل الخصر الميال وعالم تشغل خصر وعالم تدبح مشان تحرق يا عمري. يعني هون في الاكل شايفينه يعني موجود، نحرق وبنرجع بناكل، نحرق وبنرجع بناكل. لكن اعطوني شغلوا هاتوا. ايوه ايوه يلا يلا الصوت واطي. ما حدا مثلك لفت عيني نظرة إله، ولا خلى بقلبي النبض يسرح ويلي مجمله. مريتي وكله التفت واللي عليك تقاتلوه، ومن يومها وكل الوقت وجهك قاعد غازله. يم الغصر الميالي لفحة عين الغزالة، وعيون بترمي برمش اسمام بقلبي بتدوي داويه. لم الشعر الفيه طاير عم غار واخوت صاير، شردتي بنظرة قلبي يم القد القتالة. يلا ولع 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 دمر. عم قلب الحفلة. شي ما بقبله. حبيتك فيك علقت، عليك عيوني تحولوا، وقلبي قال لي شو عقلت لما صرتي لإله. يم الخصر الميالة، دبحة عيني الغزالة، وعيون بترمي برمشة سهام، بقلبي بتدوي داوي. من الشعر الفيه ضاي عم غار وأخوة صاير، جردتك نظرة قلبي يم القد القتالة. أخذ لك إياها؟ هو تخرج عمو، عمو تخرج. لحظة لحظة ولك يا مغرب. ايوه يلا ميرو يلا يلا. ايوه. عندي احسن بعد. يم الخصر الميالة، دبحة عيني الغزالة، وعيون بترمي برمشة سهام، في قلبي بتدوي داوي. من الشعر الفيه طاير عم غار وأحوط صاير، جردت بنظرة قلبي يم القد القتالة. يم الخصر الميالة، دبحة عيني الغزالة، وعيون بترمي برمشة سهام، بقلبي بتدوي داوي. من الشعر الفيه طاير عم غار وأحوط صاير، جردت بنظرة قلبي يم القد القتالة. يلا نقطع الكيك. هلا هيك صار؟ كلياتنا بنحب الكيك. بابا فجرنا، بابا بابا فجرنا والله. لخليك تعزلي البيت كله يا ننوش. شبو هاي؟ شبك؟ طلع طلع راسي. اخيرا رح ناكل ميرو. هلا هلا رح ناكل ميرو. تفضلوا تفضلوا يا جماعه، تفضلوا تفضلوا، تعالوا تعالوا ميرو. سوا اشيلك ان شاء الله بضل شايلك كل الوقت. هلا بحط لك شيء تحتك وبرفعك. والله ما بعرف. حكيت تاخرت لحتى حكيت، وبس حكيت ما عاد فينا عليها، ما بعرف لها ربو. والان حان وقت فقره ميرو بدها تقطع الكيك، بس محتارين شو بدنا نشغل غنية. لانه هو مو عيد ميلاد يعني. خلص عندي الموضوع انا. وحياة قلبي. رجعنا زمن شو اسمه. حطي لي لبسة الطرحة لميرو، هي غنية لها. هي غنية خاصة لميرو. يا عيني. يلا بدنا نقطع الكيك هلا. ثواني ثواني. حياتك ما بحلف يمين، بخاف عيونك الحلوين، بحلف بالله يا بنتي انك لقلبي الوتين. لما فجأة صوتك يطلع كلمة بابا منك بسمع، قلبي بيرتعش بيدوب، وبحس عيوني رح تدمع. خليتيني جاني فيك يا بحر، انت من الحنية. إذا كبرتي وما لقيتيني يا بنتي افتخري فيي، وإن شاء الله بتكبري يا بنتي، ويحميكي الله وين ما كنتي، وتصيري أحلى أم وعمرك ما تشوفي الهم. وعيوني ما بدها تنام، دمعة غفيت عاجفنا، اجاكي فارس احلام، وبلحظة قرر يفرقنا. يا ربي شو هالاحساس، الغصة اجتمعت بالفرحة، صغير الايد بتنباس، بتقول لبست الطرحة. خليتيني جاني فيك يا بحر، انت من الحنية. إذا كبرتي وما لقيتيني يا بنتي افتخري فيي، وإن شاء الله بتكبري يا بنتي، ويحميكي الله. هذا القلب، هذا القلب جننا لميرو، هذا القلب طلع منا قلوب. هي قلب صغيرة، هدول قلوب عم تعطيني اياهم ميرو. سؤال مهم والاهم، انت لا مو قصة ما مشكلتك نيس، هذا الكيك ما له سكر. حبيبتي ما له سكر، هو كان لازم نحن شو نعمل؟ نشيل الصورة، بس انا حضرتي نسيت شيء وخليت اميرو تذبح. عرفتوا شو؟ يعني انا شو بدنا نشيل هدول؟ ناكل يعني ناكل من هدول؟ والله حبيبتي بجوز بجيب لكم كيكات هدول جاتويات ام الخمسة، عرفتوا هدول بجوا هيك عنطرة. حبيبتي صارت، استنوني ايها الاولاد. حلوين هدول بيطلعوا هيك. يلا نقطع الكيك، يلا. okay يلا. okay ليش طفيتي من الضوء اختي؟ شو بدك؟ شو بيدفشك انت عليها؟ ما شي بتوطي المكيف بردانه، شو بدك من الناس؟ مدهوشه. مدهوشه. اتينا. عمل هيك ما ناكل. انا لا لا رح تاكلوا، رح تاكلوا هلا. شوفوا شوفوا شوفوا. جابت شو هذا مسدس؟ عم تخيل. اهم شيء الهواء ما يكون سخن مشان ما تسوح الشوكولا. لا وميرو قصت هيك نزلت بنص راسها. okay يا جماعة انا بقدم كامل اعتذاري لكم جميعا على اني دمرت الكيك وصار هيك شكله. شكلك الكيك صار كثير بشع. بلشي بلشي يا ننوش. ايوه حبيبتي كالعادة انت بتعرفي تماما القطعة اللي انا بحبها. هي لريتشا، هي خص نص. لا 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 هي لجوزك. لا والله هي لجوزك، هي لجوزك. انا بدي اخذ لجوزك. لجوزك حبيبتي. هي ننوش اصلا بتعرف انا هي قطعتي، بتعرف انها تعطيني. لا انا محتفل بميرو متخرجة، وبكره بدي احتفل كمان بالولاد. رحنا في راح ال diet كله. ابني diet انا عامله مو انت. يعني راح كل تعبك. معلش لا تاكل هم، انت جيب لي نتائج وما عليك. okay عيلة ريتشا وننوش، هلا ميرو بعد ما اكلت الكيكه واحتفلنا فيها واحتفلنا ورقصناها وتخرجت، وعقبال ان شاء الله هيك ما نشوفها الشهادات العليا يا رب. امين يا رب. واولادكم كمان نفس الشيء، هذا الفيديو ليحفزهم لاولادكم كمان على الدراسة، بتروحوا بتدرسوا مشان بابا وماما يعملوا لكم حفلة كل ما تقدمتوا سنة، يعني كل ما نجحتوا كل ما تخرجتوا كل ما لازم لك تشجيع للطفل. فهلا اميره الشطوره اميرتنا رح تطلع تنام. حبيتي كل شيء عملناه؟ حبيتي هي؟ حبيتي هي مني ومن ماما. okay وبكره الهدايا اللي هون بدنا نفتح هديه. لا مو هلا بدنا نفتح هديه، بكره رح نفتح الهدايا لانه تاخر الوقت كثير، وبس فتحتيهم ما رح تنامي، نحن بنعرف لانه بدك تلتهي باللعب. هلا رح تصير الساعة 12 تقريبا، فهلا ميرو بدها تطلع تنام ونحن بدنا نقول لكم بنحبكم كثير، بنشوفكم بفيديو جديد. ما تنسوا فجوا الفيديو لايكات، تشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وتفعلوا زر الجرس لتكونوا جزء من عائلتنا. حساباتنا الانستغرام والسناب شات رح تلاقوهم تحت بصندوق خلص صندوق السطل، صندوق الوصف، ضيفونا عليه ولا تعرفوا السبب اللوزات، ضيفونا عليه ولا تعرفوا يومياتنا اكثر على السناب معكم على مدار ال 24 ساعة. هذا هون حساب ننوش وهون حساب العيلة اللي راح نفتح عليه الهدايا بكره، okay؟ okay. بكره راح نفتح، هون بدها تلحق اخواتها وتروح تنام. هلا بدنا نقول لكم bye bye بفيديو جديد. bye.